في جبال الغيلان كان الهواء مشحونا بالتوتر، كأن الجبال نفسها تحبس أنفاسها قبل الانفجار. وقف لونر وغلوريا بين خطرين لا مهرب منهما. أمامهما غيلان الجبال بعيونهم الجائعة ونظراتهم المتوحشة، يسعون لأسرهما واقتيادهما إلى قائدهم الشرس بروم شقيق الزعيم. وخلفهما وقفت سيفا زوجة ملك الغيلان القمرية، تنتمي إلى عشيرة تربطها عداوة قديمة ودامية مع غيلان الجبال. تقدم أحد الغيلان وقال بسخرية وهو يحدق في سيفا: انظروا إلى فريستنا الأجمل، إنها سيفا، إن قتلناها فسننال مكافأة من القائد بروم، لكن إن أسرناها فستكون مكافأتنا أعظم. ثم ابتسم ابتسامة خبيثة وأكمل: القائد بروم يريد إذلالها هي وزوجها، سيجعلها جارية لديه، وطفلها الذي في أحشائها سيغدو عبدا بيننا. ساد صمت ثقيل، ثم تحدثت سيفا بصوت بارد يحمل تهديدا واضحا: لا أنصحكم ببدء قتال معي إن كنتم ترغبون بالاحتفاظ بحياتكم. سآخذ هذين البشريين كأسرى وأمضي. زفر لونر ببطء وقد بدأ الضيق يظهر في نبرته. وهل تظنونني صيدا لكم؟ دعوني أمضي في طريقي وإلا خسرتم حياتكم. ضحك أحد الغيلان باستهزاء وقال: اخرس أيها القزم. تغيرت نظرة لونر قليلا ثم التفت نحو سيفا وقال: انظري أيتها العملاقة القمرية، يبدو أن عدونا واحد. توقف لحظة ثم أضاف: ما رأيك أن نتعاون، نقضي عليهم ثم يمضي كل منا في طريقه؟ نظرت إليه سيفا بنظرة باردة وقالت: ومن تكون أنت حتى أتعاون معك؟ لم يرد لونر، بل أمسك بغلوريا وسحبها جانبا، ثم جلس بهدوء على صخرة قريبة وقال ببرود: حسنا، سأجلس هنا حتى تنتهي معركتكم. ثم أسند ذراعيه وبدأ يراقب بداية معركة الغيلان. بدأ أحد غيلان الجبال هجومه على سيفا، رافعا هراوته الضخمة بكل ما أوتي من قوة كان يفوقها حجما بشكل واضح، فغيلان الجبال أضخم من البشر بمرة، بينما الغيلان القمرية
رغم قوتهم لا يتجاوز حجمهم نصف حجم الإنسان إلا قليلا، لكن سيفا لم تتراجع، رفعت سيفها بثبات وتلقت الضرب بقوة، بل ودفعته عنها بعنف ليرتطم بالصخور خلفه، ثم قال بنبرة حادة: أتظنون، قالت هي طبعا، أتظنون أن ضخامتكم ستتفوق على قوة القمريين؟ نهض الغول وكأن شيئا لم يكن واندفع نحوها مجددا. تبادلا الضربات سريعا عنيفا بلا تردد. كانت الكفة في البداية راجحة لسيفا، مهارتها وسرعتها تفوقان خصمها، لكن قوة ضرباته بدأت تثقل عليها، كل ضربة تحمل وزن جبل. بدأ الإرهاق يتسلل إلى جسدها، الضغط يتزايد. رفع الغول هراوته وهوى بها ضربة عمودية كاسحة. راوغت سيفا الضربة بصعوبة وانزلقت إلى جانبه وكادت أن تقطع ساقه، لكن تدارك نفسه في اللحظة الأخيرة فاكتفت بإصابته. جرح عميق شق ساقه فصرخ غضبا قبل أن تستعيد أنفاسها. انقض غول آخر من الخلف، لكن سيفا استدارت في اللحظة المناسبة وكأنها تشعر بوجوده دون أن تراه، وتصدت له. أصبح القتال 2 ضد 1. تناوبا الهجوم عليها يضغطان بلا توقف، ومع كل لحظة كانت قواها تستنزف أكثر. وفجأة ومن بين الظلال جاءت ضربة ثالثة خفية قاتلة موجهة مباشرة نحو بطنها. في تلك اللحظة لم تكن سيفا محاربة فقط، كانت أما شعرت بحدس غريزي أن تلك الضربة لن تقتلها فقط، بل ستمزق أحشائها وتحطم الجنين الذي تحمله. رفعت يديها بسرعة وحمت بطنها واستقبلت الضربة، فانكسرت يدها، سقطت أرضا تتأوه من الألم. تقدم الغول نحوها ببطء وعيناه تلمعان بسادية واضحة، وقال: لقد غيرت رأيي، سأقتلك هنا. ثم انحنى قليلا وأكمل بصوت أكثر قسوة: لكن أولا سأجعلك تشعرين بأن جنينك قد مات في أحشائك. لم تعد سيفا قادرة على الحركة، جسدها أنهكه القتال وألمها شلها. وضعت يديها على بطنها في محاولة يائسة للحماية. رفع الغول هراوته عاليا ثم هوى بها بضربة موجها الضربة نحو بطنها مباشرة، لكن قبل أن تصل اصطدم بها سيف. توقفت الهراوة في الهواء. سيف لونر كان في طريقها متصديا للضربة. وقف هناك ينظر إلى الغول وعيناه تشتعلان غضبا. قال لونر وعيناه مثبتتان على الغول: من العار أن يقاتل رجل امرأة، لكن بما أنها محاربة فلا بأس. ثم ضاق صوته واشتد: أما العار الحقيقي فهو أن تتكاثر عليها 3 دفعة واحدة ضدها. وتحولت نظرته إلى غضب صريح: لكن ما لا يغتفر هو استهدافكم لجنين لم يولد بعد. تقدم خطوة وقال ببرود قاتل: هذا ما لن أسمح به. زمجر أحد الغيلان: كيف تجرؤ أيها البشري أن تقف في وجهي؟ تدخل الثاني ساخرا: إنه قمري مثلها، يبدو أن الجرذان حنت لبعضها. ضحك الغول الأول بصوت عال: فأر قمري يدافع عن جرذ. لكن قبل أن تكتمل ضحكته انطلق لونر، قفز عاليا ودار بجسده في الهواء، ثم وجه ركلة مباشرة إلى فم الغول.
التطم رأسه بعنف وسقط على ظهره. هبط لونر بثبات ثم التف نحو سيفا وقال: والآن يا ابنة العم، هل تسمحين لي بمساعدتك؟ بقيت سيفا صامتة، فقال بهدوء حاسم: تراجعي إلى الخلف وابقي بالقرب من تلك الفتاة. ثم استدار نحو الغيلان وقال: سأعطيكم خيارا واحدا، إما أن تعودوا من حيث أتيتم أو تموتوا هنا. نهض الغول والغضب يشتعل في عينيه. هذه إهانة لن نسكت عنها. تقدم الثلاثة نحوه معا. في تلك اللحظة التفت لونر سريعا نحو سيفا وقال: إياكم والاقتراب مني. صرخت غلوريا بقلق: لا، إياك أن تفعلها، ليس هناك من يوقفك هنا. نظر إليها لونر وقال بهدوء: اطمئني، عدم اختلاط دمي بها سيخفف تأثيرها. ثم فتح خيوط قميصه وتدلت القلادة على صدره. رفع رأسه نحو القمر فأضاءت عيناه. تجمدت سيفا مكانها. شعرت بشيء غريب، قشعريرة تسري في جسدها. التفت نحو غلوريا وقال، ثم قالت له لغلوريا: ما الذي تقصدينه؟ هذا الشعور ليس طبيعيا. ما هذه القلادة؟ أجابت غلوريا بهدوء: سترين الآن. ثم اقتربت منها وسألت: لكن هل أنت بخير؟ مزقت شريطا من عباءتها وقالت: أعطني يدك. بدأت تلف يد سيفا المكسورة بعناية، ثم ثبتت الرباط حول عنقها لتبقيها ثابتة، وقالت بحزم: يجب ألا تحركيها. بعدها وضعت يدها برفق على بطن سيفا وسألت: هل الجنين بخير؟ نظرت سيفا إليها بدهشة. هذه أول مرة ترى فيها بشرا عن قرب، لكن ما رأته لم يكن خوفا ولا عداء، بل براءة، تعاطفا وتعاملا طبيعي، كأنها واحدة منهم. ابتسمت غلوريا بلطف وقالت: لا تخافي، إن اقتربوا منك سأقف أمامك. ثم التقطت مطرد سيفا، ذلك السلاح الذي يجمع بين السيف والرمح، بعصاة معدنية طويلة. حاولت حمله لكنها بدأت تلهث من ثقله، فأمسكت سيفا المطرد بيدها السليمة وقالت بثبات: اطمئني، أنا محاربة وأستطيع القتال بيد واحدة. ثم أضافت وهي تقترب من غلوريا: اجلسي بقربي وأنا من سيحميك. في تلك اللحظة التفت لونر نحوهما، ثم ألقى سيفه باتجاه غلوريا وقال: احتفظي به، لا أريد استخدامه. لكن قبل أن يتم كلامه بدأ كل شيء يتغير. شعر بدوار مفاجئ وكأن وعيه ينفصل عنه. جسده لم يعد له، وأحس بشعور غريب، كأنه لم يعد يقف على الأرض، بل أصبح قمرا يطل على هذا المكان من الأعلى. اندفع الغول الأول نحوه، لكن جسد لونر تحرك وحده بسرعة خاطفة. راوغ الضربة ثم وجه لكمة عنيفة إلى بطن الغول، ضربة كادت أن تخرج أحشاءه. طار الغول بعيدا واصطدم بالصخور وفقد وعيه. تبادل الغولان الآخران النظرات وقد تسلل الخوف إليهما. قال أحدهما: ما هذه القوة؟ يجب أن لا نتهاون. هجم الاثنان معا، لكن لونر كان يراوغ ضرباتهما بسهولة مرعبة، كأنه يرى حركاتهما قبل أن تحدث. وفجأة أمسك هراوة أحدهما بيد العارية، أوقفها ثم انتزعها منه بقوة. وفي نفس اللحظة أمسك الغول من ذراعه ورفعه عاليا في الهواء، ثم ضربه بالأرض بقوة، فاهتزت الأرض تحت جسده. وقبل أن ينهض هوى عليه بالهراوة ضربة مباشرة إلى بطنه، فسقط فاقد الوعي.
تجمد الغول الثالث في مكانه ثم تراجع خطوة وصرخ: أنت لست بشريا، أنت شيطان. واستدار هاربا، لكن لونر لم يتركه، قذف الهراوة نحوه فأصابته في ساقه، سقط أرضا. في لحظة كان لونر فوقه، أمسكه وبدأ يوجه له اللكمات متتالية إلى بطنه، ضربات قاسية جعلت الغول يكاد يستفرغ أحشاءه. لكن داخل لونر كانت معركة أخرى. كان يحاول السيطرة، يحاول أن يستعيد نفسه، أن يخضع هذا الجسد لإرادته. وببطء رويدا بدأ وعيه يعود بسرعة. أخفى القلادة، وفي اللحظة نفسها عاد إليه التحكم، لكن جسده كان منهكا. بدأ يلهث بشدة، ثم نظر إلى الغول بين يديه، كان على حافة الموت. نهض لونر ببطء ليجد سيفا وغلوريا تقفان خلفه، وقد أشهرت سيفا سلاحها. نظر إليها وقال بهدوء: ما الذي تنوين فعله؟ أجابته ببرود: سأجهز عليهما. هز رأسه وقال: لا، لو أردت قتلهم لفعلت. نظرت إليه سيفا باستغراب وقالت: ولما لم تقتلهم؟ قال بنبرة حاسمة: لعدة أسباب. ثم تابع: أولا، لا أريد تأزيم الموقف مع قبيلتهم. وتوقف لحظة ثم أكمل: وثانيا، أريدهم أن ينقلوا رسالة إلى ملكهم. عقدت سيفا حاجبيها وقالت: وما هذه الرسالة؟ وكيف سينقلونها وهم فاقدو الوعي؟ أجاب بهدوء: مجرد بقائهم أحياء هو الرسالة. ثم التفت قليلا وقال: والآن هيا، سأوصلك إلى ديارك. وأضاف: لا نريد أن نتأخر، يجب أن أعود سريعا لرؤية صديق لي. قالت سيفا بثقة: لا تقلق علي، لست ضعيفة. نظر إليها مباشرة وقال: أنت مصابة ولديك نقطة ضعف، وأشار إلى بطنها. سكتت لحظة ثم قالت: على أي حال ستذهبان معي إلى مملكتنا؟ أجابها فورا: لا، سأوصلك ثم أعود، يجب أن أرى صديقي. نظرت إليه بفضول: ومن هو صديقك؟ ومن أي قبيلة؟ قال: لا قبيلة له، هو وحيد. ثم رفع إصبعه مشيرا نحو إحدى قمم جبال الهلاك. شهقت سيفا وقالت: هناك لا يوجد سوى نورغالد. أجاب بهدوء: نعم هو. اتسعت عيناها وقالت: إنه متوحش، ومنذ متى كان له أصدقاء؟ قال: التقينا منذ يومين. قالت بدهشة أكبر: إذن أنت من قاتل معه ضد غيلان الجبال، لكن كيف استطعت أن تكون على وفاق معه؟ أجاب ببساطة: هو شخص طيب، لكنكم أنتم تعاملونه بوحشية. ثم أضاف: على أي حال سأعود، وسأمر على مملكتكم لاحقا، فقط أشيري لي إلى مكانها. وفي تلك اللحظة وصل عدد من جنود الغيلان القمرية وسحبوا سيوفهم فور رؤيتهم لونر وغلوريا، وسيدتهم سيفا مصابة. رفعت سيفا يدها بسرعة وقالت: اهدأوا، إنهم حلفاء. تردد أحدهم وقال: لكن يا سيدتي. قطعته بحدة: أتريد أن تعترض أيها الأحمق؟ فسكت فورا. نظر لونر إليها وقال: إذن أنت من العائلة الملكية؟ أجابته: أنا زوجة الملك. ثم أضافت بنبرة أكثر هدوءا: وأنتما مرحبا بكما متى شئتما. قال لونر: علينا الذهاب الآن. ثم نظر إليها نظرة أخيرة وقال: سأراك لاحقا. استدار ومضى هو وغلوريا. أما سيفا فبقيت واقفة مكانها تحدق به وهو يبتعد، وفي عينيها إعجاب وفخر بأنه قمري. أما في أعماق الغابة الملعونة داخل ذلك الكهف البارد، حيث لا يصل الضوء إلا كخيط خافت،
كان النقاش محتدما بين إيلاريا، سول، راغنر، لونا روبرا. بعد أن سمعوا القصة كاملة تحدثت إيلاريا أخيرا بصوت منخفض لكنه حازم: يجب أن يبقى هذا سرا بيننا. سكتت لحظة ثم تابعت: إذا علمت أي قبيلة بوجودنا فقد يهاجموننا نهارا وهم يعلمون أننا لا نستطيع الخروج. اشتدت نبرتها: والأسوأ إن علمت المخلوقات وسيدها بوجودنا. ثم أنهت ببرود: سنكون في خطر حقيقي ولا نريد أن نعرض البقية للخطر. عقد راغنر حاجبيه وقال: أي بقية؟ ابتسمت سول ابتسامة خفيفة وقالت: هناك في منحدرات الموت مدينتان ضخمتان. ثم أضافت: واحدة للقمريين وأخرى للشمسيين. وتابعت: وهناك أيضا مناطق يسكنها الهمج. اتسعت عينا راغنر قليلا وقال بدهشة: مدن؟ ثم أردف: حسب ما وصف لي تبدو المدن كبيرة، أكبر من قبيلتنا. أجابته سول بثقة: بل أكبر بكثير. تقدم خطوة وقال: لكن أين هي؟ كيف لم يلاحظها أحد؟ أجابت بهدوء: لأنها تحت الأرض. ثم أضافت: مدينتنا نحن الشمسيين تدعى سولاريس، وقد صممت لتشبه مملكتنا مملكة الشمس. وتابعت بفخر واضح: إنها متطورة بشكل لا يصدق. في تلك اللحظة شهق لونا روبرا فجأة. التفت إليه راغنر وقال بحدة: ما بك أيها الصعلوك؟ أجابه وهو لا يزال تحت تأثير الصدمة: لقد مر هنا 7000 عام. ثم أكمل ببطء: بينما لم يمض على مملكتهم مملكة الشمس سوى 1000 عام فقط بسبب فرق التوقيت. قطب راغنر حاجبيه وقال: وماذا يعني هذا؟ نظر إليه لونا روبرا وقال: يعني أنهم متقدمون على مملكة الشمس ب6000 عام. ثم أضاف: من المرجح أنهم أكثر تطورا بكثير. لوح راغنر بيده وقال: وقبيلتنا أيضا مر عليها آلاف السنين ولم يقل أحد أننا أصبحنا متفوقين على من في الخارج. اقترب منه لونا روبرا قليلا وقال بجدية: لا تنسى شيئا مهما. ثم أردف: هم يمتلكون العلماء الأوائل. سكت لحظة ثم قال: هناك فرق بين علم يتوارث بين الأجيال، ثم نظر في عينيه مباشرة، وبين عالم واحد يعيش 7000 عام. وانخفض صوته أكثر: برأيك إلى أي مدى يمكن أن يتطور علمه؟ ساد الصمت في الكهف، صمت ثقيل يحمل في طياته حقيقة واحدة: أن ما تحت الأرض ليس مجرد مدن، بل عالم متقدم قد يفوقهم جميعا. قالت سول وهي تحقد حاجبيها: عما تتكلمان؟ وما قصة هذا الفارق؟ أجاب لونا روبرا بهدوء: أنا قدمت من خارج الغابة. نظرت إليه إيلاريا وقالت مباشرة: أتم نفيك؟ هز رأسه: لا، جئت كي أتدرب. ضيقت عينيها وقالت: تتحدث وكأنك تستطيع الخروج من هنا. تدخل راغنر قائلا: نعم، أصبح بإمكاننا الخروج من الغابة. نظرت إليه سول بدهشة: كيف؟ ما الذي تغير حتى وجدتم طريقة للخروج؟ تنهد لونا روبرا وقال: تلك قصة طويلة. ثم أضاف بنبرة أخفض: لكن هناك أمر لا تعرفونه، الزمن هنا يمر أسرع ب7 أضعاف من الخارج. سادت لحظة صمت. قالت إيلاريا بحزم: المهم أن يبقى هذا الأمر بيننا. أجابها راغنر بلا تردد: بالنسبة لي أنت تعرفينني جيدا، أنا لا أتكلم. عندها التفتت سول وإيلاريا معا نحو لونا روبرا ونظرتا له، وقبل أن يجيب قال راغنر ببرود: سيموت السر معه هنا،
ثم أضاف: سأقتله وأدفنه في هذا الكهف، وهكذا أضمن أن لا يخبر أحدا. واستل سيفه. في لحظة جذبت إيلاريا لوناروبرا نحوها واحتضنته بقوة وقالت بحدة: هل جننت؟ أتريد قتل صبي؟ ضمته إلى صدرها بحماية واضحة. ابتسم لوناروبرا بخبث خفيف وقال: كم أنت حنونة، أنا عطشان للحنان. فشدت عليه أكثر وبدأت تمرر يدها على شعره بلطف، بينما كان هو ينظر إلى راغنر بنظرة ماكرة ويقول: ضميني أكثر. اشتعلت عينا راغنر غضبا وقال: الآن أصبح لدي سبب إضافي لقتله. ثم أشار نحوهما: أعطيه لسول تحتضنه بدلا عنك، وإلا قتلته بين يديك. قالت سول ببرود قاطع: حسنا، انتهت الزيارة، اخرجاه. لكن إيلاريا قالت فورا: لا، لوناروبرا سيبقى معي هذه الليلة. ثم أضافت: أريد أن أستأنس به وأسأله عن بعض الأمور في الخارج. قال راغنر مباشرة: أنا سأبقى. رفع لوناروبرا رأسه وقال بهدوء: إن بقيت أنت سيفتقدونك وسيأتون للبحث عنك، وقد يشكون بالأمر. ثم أضاف: أما أنا فلا قبيلة لي ولن يفتقدني أحد. وتغير صوته قليلا وهو ينظر إلى إيلاريا: أنا وحيد هنا. لمعت عيناها بحنان وقالت برفق: لا تقلق، أنا معك. وضمته أكثر. أما راغنر فقد بلغ به الغضب حده، لكن قبل أن يفعل شيئا تقدمت سول ودفعته إلى الخارج وأغلق الكهف، وبقي لوناروبرا معهما. أما في قلب مملكة الشمس، في العاصمة تحديدا، داخل المنارة، وتحديدا في جناح الطب، داخل إحدى القاعات الواسعة، وقف أحد العلماء أمام طلابه يستعد لإلقاء درس غير اعتيادي. قال بصوت متماسك رغم التوتر الذي يحيط به: درسنا اليوم خاص وخارج عن منهجكم المعتاد. توقف لحظة ثم أضاف وهو بأمر مباشر من كوكب الطب نفسها. ساد همس خافت بين الطلاب ثم تابع: سنتحدث عن مرض شمس المغيب، لكننا سننتظر حتى وصول الرئيس. وفجأة فتح الباب ودخل رئيس قسم الطب، ترافقه كوكب الطب الموقرة هيجيا. وقف الجميع فورا وتم وضع كرسيين لهما في مقدمة القاعة. جلسا بهدوء، لكن حضورهما كان وحده كافيا لزرع التوتر في المكان. وبدأ العالم محاضرته، لكن العرق كان يتصبب من جبينه وصوته يحمل ارتباكا واضحا. أما القاعة فكانت مشحونة، همسات خافتة تدور بين الطلاب. ما سر حضور الرئيس؟ ولماذا كوكب الطب؟ ولماذا هذا الدرس خارج المنهاج؟ حتى القاعات المجاورة انتقل إليها القلق، ثم ساد الصمت. قال العالم: عنوان درسنا اليوم الأمراض العضال. ثم أردف: وبالتحديد مرض شمس المغيب. توقف قليلا ثم قال: ولو كان الوقت يسمح لتحدثنا عن مرض أخطر منه. ثم نطق الاسم ببطء: مرض الشمس السوداء. في تلك اللحظة تبدلت ملامح الأميرة سول ابنة الملك، وانقبض قلبها، فهذا الاسم لم يكن غريبا عليها، إنه المرض الذي أصاب والدتها. رفعت رأسها وقالت مباشرة: لدينا وقت، دعنا نتحدث عن مرض الشمس السوداء. تحولت الأنظار نحوها، ثم نظرت إليها هيجيا وقالت بنبرة هادئة لكنها صارمة: أقدر أنك مشتتة الذهن بسبب إصابة والدتك بهذا المرض. ثم تابعت: لكن لا يجوز مقاطعة الأستاذ
ودون إذن. ثم أضافت بوضوح: لذا التزم الصمت. توقفت لحظة ثم قالت: وربما في يوم آخر نخصص درسا كاملا لهذا المرض. ثم التفتت إلى العالم وقالت: تفضل أكمل. في القاعة المقابلة في الجهة الأخرى كانت هناك قاعة لطلاب السنة الخامسة سنة التخرج، لكن الوضع هناك كان مختلفا. الأستاذ كان صامتا لا يتكلم، يتجنب حتى رفع صوته حتى لا يصل إلى مسامع الرئيس وكوكب الطب. وفجأة ظهرت أمامه فتاة شعرها ذهبي لامع كالمعتاد. وقفت بثقة وقالت: أريد الخروج لأستمع عن قرب. اقترب منها الأستاذ بسرعة وهمس بقلق: اخفضي صوتك وادخلي فورا، هل جننت؟ ثم أضاف: كوكب الطب في الداخل. لكنها لم تتراجع، نظرت إليه بثبات وقالت: بالنسبة لي هذا الأمر أهم من كوكب الطب. ثم أكملت: وأهم من المملكة كلها. تقدمت خطوة نحو الباب وقالت: سأخرج وأتحمل المسؤولية. ثم خرجت. اقتربت من القاعة الرئيسية ووقفت قرب الباب، لكن في زاوية تسمح لها برؤية الطلاب دون أن يراها الرئيس أو كوكب الطب، وهناك وقفت تستمع. وقف الأستاذ قليلا ثم قال بصراحة واضحة: سأكون صريحا معكم. نظر إلى الحضور وتابع: معظم الأمراض العضال في مملكتنا توصف بأنها لعنة. ثم أضاف: وهذه هي المدرسة السائدة، المدرسة التي يؤمن بها أغلب الناس. توقف لحظة ثم أردف: لكن هناك مدرسة أخرى قلة من يؤمنون بها، وهي التي ترجع هذه الأمراض إلى أسباب علمية. ثم قال بثبات: وأنا أحد المؤمنين بهذه المدرسة. تنحنح قليلا ثم قال: ولهذا تم توجيهي لإلقاء هذه المحاضرة بسبب النقاش الذي دار في محاضرة سابقة بين زميل لي وإحدى الطالبات. نظر حوله ثم قال: وسيكون النقاش اليوم مفتوحا لإبداء الآراء. ثم شدد لكن بانضباط، أخذ نفسا عميقا وبدأ يشرح: أصحاب المدرسة الشائعة يرجعون هذا المرض إلى لعنة، لكن السؤال هو: ما سبب هذه اللعنة؟ رفع يده قليلا وكأنه يسرد أقوالا محفوظة: هناك من يقول إن من ينام كثيرا في النهار ولا يرى الشمس ثم يتعرض لضوئها عند المغيب تصيبه لعنة الشمس المغيب. وتابع بنبرة تحمل سخرية خفيفة: لأنه بحسب اعتقادهم لم يحترم آلهة الشمس، لم يخرج ليراها ولم يشاركها حضورها وهي في أوجها طوال النهار. ثم خفض صوته قليلا: بل خرج ليراها حين احمر لونها حزنا على اقتراب غيابها. ثم قال: وعندها تلقي الشمس لعنتها عليه. توقف لحظة ثم تابع: وهناك رأي آخر يقول إن اللعنة من الشمس أيضا، لكنها تصيبنا بسبب آثام نرتكبها، فتغضب آلهة الشمس وتعاقبنا بهذا المرض. ثم نظر إلى الحضور بجدية: هذه المعتقدات لم تبقى مجرد آراء، بل تحولت إلى قوانين دونت في أمهات الكتب، ومصدرها كهنة الشمس. ثم سكت لحظة وتغير صوته: أما أصحاب المدرسة الأخرى فقد رفضوا هذه الأفكار تماما، وقالوا بوضوح: لا يوجد شيء اسمه لعنة، هناك سبب علمي. لكن نبرته خفتت قليلا: المشكلة أنه لا توجد مدرسة تدعم هذا التوجه. ثم أكمل: لذلك كانت جميع البحوث حول هذا المرض مجرد محاولات فردية،
ولم أسمع عن أحد توصل إلى نتيجة حقيقية. رفع نظره إلى الجميع وقال: ولهذا اعتبر هذا التوجه فاشلا، وكان ذلك سببا في ترسيخ مفهوم اللعنة ودحض بل وتجاهل التفسيرات العلمية. تنفس ببطء ثم قال: هذا باختصار ما جرى بخصوص هذا المرض. ثم نظر إلى القاعة وقال: والآن الباب مفتوح للأسئلة والنقاش. رفعت آريا يدها وقالت: لدي سؤال. أشار إليه الأستاذ: تفضلي. قالت بثبات: هل سبق أن سمعتم عن حالات لأشخاص أصيبوا بهذا المرض من خارج مملكتنا؟ تردد الأستاذ قليلا ثم قال: لم أسمع عن ذلك. تابعت آريا مباشرة: إذا كان الأمر علميا فمن المفترض أن ينطبق على جميع البشر، لا أن ينحصر في الشمسيين فقط، أليس كذلك؟ تلبك الأستاذ. توقفت كلماته ولم يجد إجابة واضحة. في تلك اللحظة رفعت فريدة يدها وقالت: هل يمكنني الإجابة أيها المعلم؟ تنفس الأستاذ بارتياح طفيف وقال: تفضلي. قالت فريدة بهدوء وثقة: عدم سماعنا عن حالات خارج مملكة الشمس لا يعني عدم وجود المرض. ثم تابعت: قد يكون هناك من أصيب به ومات، وتم تشخيص حالته بشكل خاطئ، أو أطلق عليه اسم آخر، يعني اسم آخر للمرض. ثم نظرت نحو آريا وقالت: ثم لو كانت لعنة من الآلهة. توقفت لحظة ثم أكملت: فهل الآلهة لا تعاقب إلا الشمسيين وتغفر لبقية الشعوب؟ وانخفض صوتها قليلا لكنها زادت حدة: إنها آلهتكم، ومن المفترض أن تكون رحيمة بمن يقدسونها وقاسية على الآخرين، لا بالعكس. ثم أنهت كلامها بسؤال مباشر: ما رأيك أنت يا آريا؟ ساد الصمت. جلست آريا ببطء وقد ارتسم الغضب على ملامحها. في الخارج كان الطلاب في القاعات المجاورة يستمعون للنقاش باهتمام شديد. الهمسات توقفت والتركيز أصبح كاملا. وفي تلك اللحظة وصل الأمير راغنر ولي العهد وبرفقته ابنة عمه الأميرة أوريسا، وخلفهما أحد الحراس يهمس بقلق: سيدي، كوكب الطب في الداخل ويمنع الدخول لغير الطلبة والأساتذة. لكن راغنر تجاهل كلامه تماما وتابع سيره. وقبل أن يصل إلى الباب لمح الفتاة ذات الشعر الذهبي الواقفة قرب المدخل تستمع، وبدأ صوت النقاش يصل إليه بوضوح، فتوقف وتوقفت أوريسا بجانبه دون أن يدخلا. وقفا هناك يستمعان. رفعت سول يدها وقالت بهدوء: وبالنسبة لمن حاولوا البحث عن علاج علمي، ما النتائج التي توصلوا إليها؟ ثم أضافت: هل وجد أحد علاجا أو حتى اقترب منه؟ أجاب الأستاذ مباشرة: لا. عندها تدخلت آريا وقالت: إذن هذا يعني أن الحل ليس علميا. ثم تابعت بثقة: وهذا ما يرجح فكرة اللعنة. في تلك اللحظة وكزت فريدة أيلورا وهمست لها: هيا تكلمي، ما بك، هذه فرصتك. لكن أيلورا كانت مترددة، مرتبكة، خائفة. نهضت فريدة بدلا عنها وقالت بصوت واضح: من الطبيعي ألا تصلوا إلى نتيجة. ثم نظرت حولها وأكملت: لا بد، لأنكم أخذتم رأي قسم من المملكة وتجاهلتم قسما آخر. قال الأستاذ: لو أن أحدا توصل إلى نتيجة لأخبرنا بها. ردت فريدة بسرعة: وكيف سيخبركم وأنتم أصلا تعتبرونه ملعونا؟ ثم أضافت: والدة أيلورا كانت عالمة، ولو أعطيت حقها لكانت تجلس مكان أحدهم هنا. انتفضت آريا وقالت بحدة: ما هذه الوقاحة؟ أتقولين إن شخصا ملعونا
مؤهل للجلوس مكان الأستاذ؟ في تلك اللحظة تدخلت هيجيا كوكب الطب بنبرة صارمة: هذبي ألفاظك يا آريا وإلا أخرجتك من القاعة. ثم التفتت إلى فريدة وقالت: أكملي. أخذت فريدة نفسا وقالت: لقد فهمتني آريا بشكل خاطئ بسبب تسرعها المعتاد. ثم تابعت: أنا لم أقل إن والدة أيلورا تستحق أن تجلس مكان الأستاذ. قاطعها الأستاذ: لكن هذا ما يشير إليه كلامك. ثم أردف ساخرا: إذن مكان من ستجلس؟ هل ستكون طالبة هنا؟ ضحك بعض الطلاب واحمر وجه أيلورا خجلا. قالت فريدة بهدوء: بالطبع لا. ثم رفعت رأسها وقالت بوضوح: أنا أقصد أنها كانت ستجلس مكانك أنت أيتها الموقرة هيجيا. ساد الصمت ثم أكملت: وتكون كوكب الطب، وحينها سيشفى الجميع من أمراضهم. صمت مرعب خيم على القاعة حتى هيجيا نفسها تجمد وجهها، وفجأة انفجرت ضحكة عالية من الخارج. كان راغنر لم يتمالك نفسه فضحك بصوت مرتفع. بينما كانت أوريسا تحاول تهدئته صاحت هيجيا بغضب: من الوقح الذي يضحك في الخارج؟ دخل راغنر وأوريسا. قال راغنر وهو لا يزال يضحك: أنا ذلك الوقح. نظرت إليه هيجيا بحدة وقالت: من سمح لكما بالدخول إلى المنارة؟ أم أنك تهت وأضعت الطريق إلى قصر والدك؟ ثم التفتت إلى آريا وقالت: اذهبي ودلي ابن عمك على طريق قصر والده. انفجر الطلاب بالضحك، فهذا الصراع الأزلي بين السلطة الحاكمة والمنارة. قال راغنر بهدوء لكنه ثابت: على رسلك أيتها الموقرة، أنا لا أستحق هذا التوبيخ. أجابته بصرامة: حتى وإن كنت ولي العهد، ولو كنت الملك نفسه، لا سلطة لك هنا. قال راغنر: لم آتي بصفتي أميرا، بل بصفتي ولي أمر. وتابع: جئت لأسأل عن وضع شقيقتي في الدراسة، أم ستسلبينني هذا الحق أيضا؟ قالت هيجيا ببرود: لا وقت لدينا لذلك، لدينا درس مهم. تدخلت أوريسا وقالت بأدب: هل تأذنين لنا أيتها الموقرة بحضور هذا الدرس؟ أجابتها فورا: لا. قال راغنر: أريد أن أرى مستوى شقيقتي بعيني. نظرت إليه هيجيا وقالت بحسم: قلت لا. قالت هيجيا بصرامة قاطعة: وإن لم تخرجا سأستدعي الحرس ليلقوا بكما خارجا. في تلك اللحظة رفعت فريدة يدها وقالت: لو سمحت لي أيتها الموقرة. ثم أضافت بهدوء مدروس: كي يكون النقاش مفيدا، من الأفضل ألا يقتصر على وجودكم أنتم العلماء ونحن الطلبة. وتابعت: أرى أن يكون العامة مشاركين أيضا، فهم يملكون ما سمعوه وما رأوه عن هذا المرض. اشتعلت عينا آريا غضبا وقالت: أتصفين سمو الأمير والأميرة بالعامة؟ نظرت إليها فريدة بثبات وقالت: نعم، عامة. ثم أكملت: نحن هنا في مجلس علم، وهنا نقاس بعلمنا لا بمكانتنا. ثم أشارت بيدها قليلا: نحن الخاصة هنا، وهما من العامة. وقبل أن تنفجر آريا قالت هيجيا بحدة: لو نطقت حرفا آخر يا آريا سأطردك من المنارة نهائيا. ثم أضافت ببرود قاس: وأجعلك تلتحقين بجيش والدك. ثم التفتت نحو أوريسا وقالت: هل رأيت مستوى شقيقتك؟ انظري إلى ألفاظها وعدم احترامها للآخرين. بعدها نظرت إلى راغنر وقالت: هل تقبل أن تحضر الدرس بصفتك من عامة الناس؟ أجاب دون تردد: بالطبع أقبل. قالت له: إذن اذهب واجلس في المقعد الأخير أنت وهي. تقدمت أوريسا خطوة وقالت بهدوء: هل يمكنني أن أجلس معهما؟ وأشارت نحو أيلورا وفريدة. ابتسمت هيجيا ودخل السرور إلى قلبها، بينما كادت آريا أن تنفجر من الغضب. قالت هيجيا: لا بأس،
إن سمحتا لك. أجابت فريدة بسرعة: لا مانع لدينا أيتها الموقرة. ثم أضافت بابتسامة خفيفة: فقد تعلمت منك ألا أتكبر على عامة الناس. انفجر الصف بالضحك، وتقدمت أوريسا وجلست بجوار فريدة وأيلورا. أما راغنر فجلس في المقعد الأخير بجوار إحدى الطالبات التي كادت تطير من الفرح لأن أمير البلاد يجلس إلى جانبها. ساد الهدوء مجددا، ثم نظرت هيجيا نحو أيلورا وقالت بنبرة مختلفة: قومي يا بنيتي وحدثينا عن والدتك. ننتقل بالأحداث إلى الجبال الملعونة جنوب النهر، وتحديدا إلى جبال الهلاك، المستوى الثالث من رعب تلك الجبال. هنا كل شيء أكبر من المعتاد ب3 مرات: الصخور، الظلال، وحتى الصمت كان أثقل. منطقة لم تطأها قدم بشري قط إلا شخص واحد فقط: نورغالد. لكن اليوم تم كسر هذه القاعدة، حيث بين الصخور العملاقة كانت هناك من تتقدم بحذر. إنها كيرما، شقيقة القائد مولدر سيد الغيلان الهجينة. ورغم أن عرقهم يعد الأضخم بين الأعراق، حيث يتجاوز حجمهم الطبيعي ب2، إلا أن ذلك لم يكن كافيا. هنا كانت كيرما قد جاءت لغرض واضح: الصيد، واستكشاف إمكانية السيطرة على هذه المنطقة، ورؤية إن كان بإمكانهم الصيد فيها. تقدمت بين الصخور وعيناها تمتلئان دهشة. كل شيء كان أضخم مما توقعت، وفجأة توقف كل شيء. شعرت أنفاس كائن جائع شرس. التفتت ببطء. كان ضبعا، لكن ليس ضبعا عاديا، ضخم مرعب يقاربها في الحجم وربما يتفوق عليها. لم تتردد واستلت سيفها، وفي اللحظات التالية انقض الضبع واصطدمت به مباشرة. ضربته بسيفها، لكن مخلبه سبقها، أصابها بقوة فطارت وارتطمت بصخرة ضخمة. كاد وعيها أن يتلاشى، لكنها تماسكت. نظرت نحوه فرأت أثر ضربتها. طعنتها كانت عميقة، شبه قاتلة. بدأ الضبع يترنح، وابتسمت كيرما ببطء، لكن في اللحظة التالية رفع الضبع رأسه وأطلق صوتا لم يكن صوت ضبع، بل أشبه بعواء ذئب. صوت حاد طويل مرعب. سكون لثوان، ثم بدأت الأرض تهتز. أصوات جري من كل اتجاه، همهمات خشنة جائعة تقترب. ظهرت الظلال أولا، ثم القطيع. طباع، عشرات تندفع من كل حدب وصوب. في تلك اللحظة اختفت الابتسامة، وأدركت كيرما الحقيقة: هذا ليس صيدا، هذا موت جماعي. شدت قبضتها على سيفها واستعدت لمعركة لا يمكن النجاة منها، لا لها ولا لأي غول آخر. وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم الذي سيجري من أحداث.